3 من درس المعادلات التفاضلية. كنا تعرفنا في الجزء الأول على حل معادلة تفاضلية من الرتبة الأولى، وفي الجزء الثاني تعرفنا على حل معادلة تفاضلية من الرتبة الثانية. وهنا كيكون سر الدرس في الجزء الثاني. الجزء الثالث إن شاء الله غادي نخصصو فقط لواحد التمرين اللي فيه 3 ديال الأسئلة اللي هما اعتياديين خصنا نعرفو نخدموهم في هذا الدرس ديال المعادلة التفاضلية. دونك أول سؤال هو حل المعادلة التفاضلية أو إيكغيك سكوند ناقص جوج إيكغيك بريم زائد 5 إيكغيك تساوي صفر. دونك هذه معادلة تفاضلية من الرتبة الثانية. باش نديرو الحل ديالها كما شفنا في الجزء رقم جوج، ضروري غادي نخرج ليها المعادلة المميزة، نحل المعادلة المميزة، وانطلاقا من الحلول ديال المعادلة المميزة غادي نستنتجو الحلول ديال المعادلة التفاضلية. إذا المعادلة المميزة للمعادلة التفاضلية أو هي، دونك هذيك المعادلة المميزة نكتبها هنا. دونك ار أو كاري ناقص 2 ار زائد 5 تساوي صفر. ومميزها هو نحسب دلتا يساوي، دونك كنجي لهاد العدد اللي مع ار اللي هو ناقص 2 الكل أس 2 ناقص 4 ضرب هاد العدد اللي عندي هنا 5. دونك إلا حسبنا غنلقاو 4 ناقص 20 اللي هي ناقص 16، وبالتالي هنا دلتا غنلقاو أصغر قطعا من الصفر. ومن للمعادلة المميزة حلين عقديين مترافقين هما، دونك الحل الأول نسميو R1 لا يساوي ناقص هاد أ اللي عندي هنا اللي هو ناقص ديال ناقص 2، دونك الاختصار ندير مباشرة 2 زائد إي جذر مربع ناقص دلتا بمعنى ناقص 16 يعني 16 الكل على 2. دونك نكمل التبسيط ديال هذا العدد هذا. دونك نحاول نعطيه على الشكل الجبري، وبالتالي غنفرق البسط على المقام بمعنى ندير 2 على 2 هي 1 زائد جذر 16 هي 4 و4 على 2 هي 2، وبالتالي ندير هنا زائد 2 مزيان. ها هو R1 لقيناه، و R2 دونك الحل العقدي الثاني غيكون هو المرافق ديال R1، بالتالي ندير هنا R1 بار هذا يعطينا المرافق ديال هذا اللي هو 1 ناقص 2 إي. وبالتالي آخر مرحلة، وبالتالي حلول المعادلة التفاضلية أو هي الدوال المعرفة على R بما يلي. أو كما هي في الحالة هذه. إذا الحل العام ديال دوك ديال المعادلة التفاضلية راه كاين في الخاصية ياك. دونك هي الدوال التي تكتب على الشكل إكس ناقص بي. دونك كنديرو ألفا كوسينوس، دونك كنجيو لهاد R1 اللي لقينا هنا. دونك R1 لقيناها هي 1 زائد 2 إي، بمعنى داك بي اللي عندي في القاعدة غيكون هو 1 و كيو اللي عندي في القاعدة غيكون هو 2. وبالتالي هنا غادي ندير في القاعدة عندي ألفا كوس كيو إكس، كيو هنا هي 2، بالتالي ندير هنا 2 إكس زائد بيتا سينوس نفس الشيء 2 إكس عامل ليكسبونسيال هاد بي هذا اللي عندي هنا اللي هو 1 في إكس، بمعنى غيبقى عندي هنا مباشرة إكس حيث ألفا وبيتا عددان حقيقيان. دونك اف هو حل للمعادلة أو، دونك اف حل للمعادلة أو. إذا يوجد، لأن بما أن اف هو حل هذه المعادلة أو، إذا راه
التعبير ديال اف اللي تكتب لي على هذا الشكل ديال الحل العام اللي لقينا في السؤال واحد. اذا يوجد الفا وبيتا عددان حقيقيان. دونك اذا يوجد عددان حقيقيان الفا وبيتا بحيث التعبير ديال اف اكس هو هذاك التعبير اللي لقينا في الحل العام في السؤال الاول، هو كتبتو لكم هناك. دونك اللي هو الفا كوسينوس 2 اكس زائد بيتا سينوس 2 اكس عامل اكسبونسيال اكس. دونك لكل اكس من ار. مزيان. الخطوه المواليه هي اننا نحددوا القيم ديال هاد الاعداد الحقيقيه، لان قلنا يوجد عددان حقيقيين بحيث اف تاخذ هذا التعبير هذا. دونك الهدف ديالنا نلقاو القيمه ديال الفا والقيمه ديال بيتا، ولهذا الغرض ضروري غادي نزيدو دابا نستعملوا المعطيات ديال هاد الشروط اللي عطاو لينا. باش نوظفوا هاد الشرط الاول غنحسب اف لي صفر. اف لي صفر دابا نقدروا نحسبوها من انطلاقا من هذا التعبير اللي عندي هنا. الشرط الثاني باش نوظفو خص ضروري نحسب اف بريم لي صفر، وبالتالي خصني التعبير ديال الداله المشتقه لاف. دونك لهذا الغرض غندوز مباشره ونقول ليه اذا نحسب اف بريم دو اكس. هذه داله قابله للاشتقاق على ار. اذا مهما يكون اكس من ار اف بريم دو اكس هي المشتقه ديال هذا الجزء ديال هاد الدالتين. وكنعرفوا ان المشتقه ديال الجزء دالتين كنحسبوه بهذه الطريقه هذه. دونك الفا كوسينوس 2 اكس زائد بيتا سينوس 2 اكس بريم اكسبونسيال اكس زائد الفا كوسينوس 2 اكس زائد بيتا سينوس 2 اكس عامل المشتقه ديال اكسبونسيال اكس. بعباره اخرى باش نديرو المشتقه ديال يو في، هادشي اللي كنا هضرنا عليه سابقا. دونك يو بريم في في زائد يو في بريم. دونك هادشي اللي درت هنا. دونك نكملو. الان غادي نحسب المشتقه ديال هاد الفا كوس جوج اكس زائد بيتا سينوس جوج اكس. دونك هادشي دابا كامل غيكون عامل لهاد ليكسبونسيال اكس هنا. الفا هي ثابته دونك غنخليها. نبقى دابا نحسب المشتقه ديال كوس جوج اكس. المشتقه ديال كوس جوج اكس. دونك هنا خصنا واحد التذكير خفيف ديال المشتقه ديال هاد النوع هذا ديال هاد التهويل هادو. دونك كوسينوس ا اكس زائد بي. دونك المشتقه ديالها. وخصنا التذكير كذلك ديال سينوس ا اكس زائد بي. هادشي من اجل الاستئناس فقط اللي مازال باقي ما يذكر القواعد ديالو. دونك المشتقه ديال كوس ا اكس زائد بي هي ناقص ا سينوس ا اكس زائد بي. والمشتقه ديال سينوس ا اكس زائد بي هي ا كوسينوس ا اكس زائد بي. مزيان. دونك الا بغينا المشتقه ديال كوس جوج اكس، دونك بحال كنقولوا هنا دونك جوج اكس زائد بي هي زيرو. دونك المشتقه ديال كوس جوج اكس راه هي جوج اكس زائد زيرو، بمعنى هنا هو اثنان، هو اثنان. وبالتالي المشتقه هنا تعطينا هي ناقص اثنان. دونك الفا ناقص اثنان ناقص يعني ناقص اثنان سينوس نفس التعبير اللي كان عندي هنا، يعني اللي هو جوج اكس. فهم؟ دونك الفا ضرب هذا التعبير هذا كامل. الو باش نبسط شويه هاد الجزء اللي عندي هنا، دونك غندير الفا في ناقص اثنان هي ناقص اثنان الفا. غنكتبها بهذا الشكل هذا ناقص اثنان الفا. ونحيد هذا القوس هذا. نفس الشيء غادي نديرو على السينوس زائد بيتا ثابته غنخليها. وندير المشتقه الان ديال من ديال سينوس جوج اكس. سينوس جوج اكس سينوس جوج اكس زائد زيرو. دونك هنا هو اثنان. دونك المشتقه ديالها هي اثنان كوس نفس التعبير اللي كاين عند السينوس هنا اللي هو اثنان اكس. وبالتالي المشتقه ديال سينوس جوج اكس هي اثنان كوس جوج اكس. دونك بيتا ضرب اثنان. دونك غنسبق اثنان بيتا كوسينوس جوج اكس. دونك هنا حسبنا المشتقه ديال هذا التعبير هذا عامل هادشي كامل هاد ليكسبونسيال اللي عندي هنا زائد هذا التعبير كامل عامل ليكسبو. والمشتقه ديال اكسبونسيال اكس هي نفسها. وبالتالي غندير مباشره الفا
كوس جوج إكس زائد بيتا سينوس جوج إكس عامل لإكسبونسيال إكس تساوي. نقدر نعمل بليكسبونسيال غير باش نبسط. دونك كتعطينا نعمل بليكسبو ها هو كيبان لنا عامل مشترك هنا. دونك ليكسبونسيال إكس دونك كيبقى لي هنا ناقص 2 ألفا سينوس جوج إكس زائد جوج بيتا كوسينوس جوج إكس زائد هاد التعبير هذا كامل اللي هو ألفا عاوتاني كوس جوج إكس زائد بيتا سينوس جوج إكس. هادشي كامل عامل لإكسبونسيال إكس. دونك كتتم غنلقى أن سينوس نبدا بالكوس حسن. دونك كوس جوج إكس دونك 2 بيتا زائد ألفا 2 بيتا زائد ألفا عامل كوسينوس جوج إكس. نفس الشيء غادي نديرو سينوس جوج إكس. إلا عملت بسينوس جوج إكس غنلقى هنا ناقص 2 ألفا زائد بيتا ناقص 2 ألفا زائد بيتا عامل سينوس جوج إكس. وهادشي كامل عامل لإكسبونسيال إكس. دونك هذا هو التعبير ديال إف بريم دو إكس. دونك عندنا دابا التعبير ديال إف لي إكس، عندنا التعبير ديال إف بريم لي إكس. جا الدور الآن لتوظيف هاد الشرطين اللي كاينين عندي باش نجبدو القيم ديال ألفا وبيتا ونعاودو نرجعو نعوضوهم هنا، وبالتالي غنكونو تحصلنا على التعبير ديال إف لي إكس. إذا المرحلة المولية بأننا نستعملو هادوك الشرطين ومنه دونك حسب هاد الشرطين اللي عطا لي هو إف لي صفر يساوي واحد و إف بريم عند صفر يساوي واحد. هذا سيستلزم أن دونك إف لي صفر غنحسبها انطلاقا من التعبير ديال إف لي إكس. دونك غنعوض إكس بزيرو ألفا كوس جوج إكس يعني زيرو زائد بيتا سينوس جوج إكس أخرى يعني زيرو عامل إكسبونسيال زيرو. دونك هذا هو التعبير ديال إف لي زيرو يساوي واحد حسب الشرط اللي عطا لي. إف بريم لي صفر غنحسبها من التعبير ديال الدالة المشتقة لإف. إف بريم إكس غنعوضوها بزيرو وبالتالي غنلقى 2 بيتا زائد ألفا كوسينوس صفر زائد ناقص 2 ألفا زائد بيتا سينوس جوج إكس يعني صفر. هادشي كامل عامل لإكسبونسيال زيرو كيساوي في الأخير هو يساوي واحد. عفاكم راه الشروط اللي كيكونوا هنا ماشي كاع التمارين اللي كنديرو فيه إف لي صفر هي واحد. هو الشرط كيختلف من تمرين إلى آخر. يقدر يقول لك إف ديال 2 تساوي 7 إف ديال ناقص 1 تساوي 0 على حسب شنو عطاك. مزيان. إذا في الأخير غنتحصل على واحد النظمة عندنا جوج ديال المجاهيل اللي هما ألفا وبيتا. نبقى لي نزيد نبسط شويه هاد الحساب هذا. دونك كوسينوس زيرو كنعرفو هو واحد. سينوس زيرو كيعطينا زيرو وليكسبونسيال زيرو كيعطينا واحد. باش نكملو بيه الحساب تما كوس زيرو هو واحد وبالتالي يبقى عندي هنا عفوا هنا ألفا كوس زيرو هي واحد وبالتالي ندير هنا ألفا زائد سينوس زيرو هي زيرو وبالتالي زيرو في بيتا هي زيرو عامل ليكسبونسيال زيرو هي واحد تساوي واحد. دونك اختصار ألفا زائد زيرو هي ألفا، ألفا في واحد هي ألفا. دونك هادشي كامل أنا مسؤول غادي ندير مباشرة غادي ندير ألفا بالتالي ألفا تساوي واحد. 2 بيتا زائد ألفا 2 بيتا زائد ألفا عامل الكوس زيرو. كوس زيرو هو واحد عاوتاني بلا ما نكتبها زائد 2 ناقص 2 ألفا زائد بيتا غادي نضربوها في صفر لأن السينوس صفر هي صفر بالتالي غتعطينا صفر. شتي بلا ما نكتبها عاوتاني هادشي كامل غنضربو في إكسبو زيرو اللي هو واحد اللي يساوي دائما واحد. دونك كما كتلاحظوا هنا لقينا جوج ديال المعادلات كيكونوا ليه واحد النظمة ذات مجهولين هما ألفا وبيتا. بسيطة سهلة. تستلزم أن ألفا تساوي واحد بيتا غتساوي عندي واحد ناقص ألفا الكل على 2. دونك بيتا غتساوي واحد ناقص ألفا الكل على 2 تساوي غنعوضو ألفا بالقيمة ديالها اللي هي واحد وبالتالي غنلقى واحد ناقص واحد هي صفر. صفر على جوج هي صفر. وبالتالي لكل إكس من آر لدينا غنعطي دابا التعبير ديال إف لي إكس. غنرجع لداك التعبير الأولاني اللي لقينا في ديال الحل العام ياك. هاد إف لي إكس اللي كيساوي بدالة ألفا وبيتا غنعاودو نرجعو لداك التعبير كامل غنعاود نكتبو بلاصة ألفا غنعوضوها بواحد
وبيتا نعوضوها بزيرو، بمعنى تولي عندي هنا زيرو في السينوس هي غتمشي زيرو، وكيبقى عندي هنا واحد في القوس، بمعنى يبقى لي اف لي اكس تساوي كوسينوس جوج اكس، كوسينوس جوج اكس، واحد في كوسينوس جوج اكس زائد زيرو مشات عامل ليكسبونونسيال اكس، بمعنى هذا نضرب في ليكسبونونسيال اكس. دونك هذا هو التعبير ديال اف لي اكس في هذه الحاله هذه. كخلاصه ديال السؤال الثاني لقينا التعبير ديال اف لي اكس يساوي كوس جوج اكس اكس بو اكس لكل اكس من ا. وما تنساوش لان حتى التعبير ديال اف بريم لي اكس غادي نعاود نحتاجو في السؤال 3. كنا لقينا التعبير ديال اف بريم لي اكس هو هذا، راه كنت مسحتو في الاول، هذا هو التعبير ديال اف بريم لي اكس، كنا لقيناه بدلاله الفا وبيتا، وبالتالي التعبير ديال اف بريم لي اكس اللي يكون عندي حاليا بمعرفه دوك القيم ديال الفا وبيتا غيكون هو اف بريم دو اكس تساوي شحال لقينا في الفا وبيتا، شحال الفا لقيناها هي واحد، وبيتا لقيناها هي صفر. اذا غنعوض دابا الفا وبيتا بهاد القيم هادو، شوف واش غنلقى. دونك واحد زائد زيرو هي واحد، دونك واحد في القوس، بمعنى مباشرة كوس جوج اكس، مزيان، زائد نفس الشيء هنا غادي نعوض الفا بواحد وبيتا بزيرو، دونك نلقى ناقص جوج زائد زيرو، بمعنى هي ناقص جوج سينوس جوج اكس. هادشي كامل عامل ليكسبونونسيال اكس، بمعنى التعبير ديال اف بريم الان كنعرفو اف حل للمعادلة التفاضلية إذا بما أن اف هي حل المعادلة التفاضلية، إذا فهي ستحقق المتساوية. شنو المتساوية؟ غنرجع للمعادلة التفاضلية هي هذه، وكتحقق لي هذه المتساوية إلا عوضت إكغيك بإف، بما أن تولي عندي هنا اف سكوند، وغندير هنا اف سكوند دو إكس ناقص 2 اف بريم دو إكس زائد 5 اف دو إكس تساوي زيرو. هادشي لكل إكس من ا، مزيان. ماشي شي حاجة لي زعما معقدة، عادي. اف هي حل المعادلة التفاضلية، إذا ستحقق هذه المتساوية من كنجيبها لي من المعادلة التفاضلية. إذا دائما من هذا التعبير ديال المعادلة التفاضلية غادي نخرج التعبير ديال اف لي اكس، لأن الهدف ديالي نلقى دالة أصلية للدالة اف، وبالتالي خصني نلقى التعبير ديال اف هو الأول. دونك اف لي اكس يساوي غادي ننتهي لذاك الطرف الآخر ونقسم على 5، إذن نلقى 1 على 5 عامل ناقص اف سكوند دو اكس زائد جوج اف بريم دو اكس. دونك هذا هو التعبير ديال اف لي اكس دائما هنا لكل اكس من ار. الخطوة الموالية هو أن هذا التعبير اللي عندي هنا هذا 1 على 5 ثابتة، وكنلاحظ أن عندي هنا مجموع ديال جوج ديال الدوال، هذه الدالة المشتقة الثانية وهذه الدالة المشتقة الأولى، يعني المرتبة الأولى. دونك غنديرها نكتبها على الشكل ديال ناقص اف بريم زائد 2 اف دو اكس بريم. دونك هذا التعبير اللي عندي هنا ما هو إلا الدالة المشتقة ديال هذا المجموع هذا، بسيطة سهلة مفيهاش إشكال. وواحد على 5 هي ثابتة، مفهوم. 1 على 5 نقدر ندخلها للداخل ديال هذا التعبير هذا، ندير مثلا 1 على 5 كلشي ندير البريم ديال هذا. دونك اف لي اكس هي الدالة المشتقة لهذا التعبير اللي عندي هنا، دونك ندير هذا كامل، بمعنى أن دالة أصلية للدالة اف غتكون هي 1 على 5 عامل ناقص اف بريم دو اكس زائد 2 اف لي اكس. وبالتالي دالة أصلية لإف على ار هي دونك إكس مربوطه ب، ونعطيو هذا التعبير لقينا داخل هذا الأقواس الكبار اللي هو 1 على 5 عامل ناقص اف بريم دو إكس زائد 2 اف دو إكس. مزيان. إذا من بعد ما تعرفنا على دالة أصلية للدالة اف صغيرة، الآن نقدرو نحسبو التكامل ديال الدالة اف
ونحاولو نلقاو هاد القيمة اللي بغا اللي هي ناقص او أس بي على جوج ناقص واحد الكل على 5. إذا كنحسبو التكامل ديال الدالة اف دو اكس دي اكس من صفر إلى بي على 2 تساوي دونك الدالة الأصلية ديال اف كنعرفوها هي هادي، دونك الدالة الأصلية ديالها هو التعبير ديال هادي، وبالتالي هداك التعبير غنديرو داخل المعقوفات. دونك غنديرو 1 على 5 عامل الكوس جوج اكس زائد 2 سينوس جوج اكس عامل ليكسبونونسيال اكس، وندير المحدد ديالي من صفر إلى بي إلى 2. 1 على 5 ثابتة، ونقدر نديرها على برا ديال المعقوفات، ندير بحال هكا 1 على 5 ونكمل الحساب ديالي على الشكل الآتي. دونك تساوي 1 على 5 نحل الأقواس. المرة الأولى غادي نعوض هذا التعبير هذا من أجل إكس تساوي بي على 2، وكنلقى كوسينوس جوج في بي على جوج زائد جوج سينوس عاوتاني، دونك جوج في بي على جوج هي بي مباشرة، ندير هنا بي. هذا التعبير دابا عامل ليكسبونسيال بي على جوج. دونك أنا ساليت التعويض المرة الأولى من أجل إكس تساوي بي على جوج، الآن غندير ناقص وغادي ندير التعويض ديال إكس من أجل تساوي زيرو. دونك غنلقى كوسينوس زيرو زائد جوج سينوس زيرو عامل ليكسبونسيال زيرو. مزيان، متنساوش ديما هادشي اللي كنحسب هنا كامل عامل هاد الثابتة اللي هي 1 على 5. دونك كتتم دونك بعض القيم تما غادي نحسبو. دونك كوسينوس بي هي ناقص 1، سينوس بي هي زيرو، اكسبونسيال ديال زيرو هي 1. إذا كوس بي دونك نكتبو 1 على 5 هادي هي ناقص 1 زائد سينوس بي هي زيرو، وبالتالي هادي تعطينا زيرو، دونك بلا ما نكتبها دونك هي ناقص 1 فهاد ليكسبو بمعنى هي ناقص او مباشرة أس بي على جوج ناقص كوس زيرو هي 1 سينوس زيرو هي زيرو، وبالتالي يولي عندي هنا 1 زائد زيرو اللي هي 1 في ليكسبو زيرو اللي هي 1، وبالتالي يبقى لي هنا ناقص 1. إذا هاد القيمة راه هي ديك القيمة اللي بغانيت اللي هي ناقص او أس بي على جوج ناقص 1 الكل على 5.